السلام عليكم اخوان ورحمة الله وبركاته. كافة محبي ومتابعي قناة تربية الحيوانات، بالبداية نحب نطمن على صحتكم واحوالكم، ان شاء الله احنا همات نقلكم احنا الحمد لله والشكر بخير، ونعتذر عن هذا الانقطاع اللي دام اكثر من شهر، وتعرفون الظروف وظروف العمل وبعض الالتزامات. فاليوم إن شاء الله حبينا ننزلكم هذا الفيديو وهذا المحتوى اللي يخص تربية البسيفس والدجاج أو جميع الحيوانات. مثل ما تشوفون احنا سبق وأن نزلنا فيديو بخصوص هذا المكان اللي قلنا لكم جهزناه، وردنا انه حاولنا نخلي بيه عصافير او بعض الطيور مثل الكناري او طور الحوب او الكوكتيل، فما قدرنا انه نهيئ الاجواء اللي تحتاجها هاي العصافير. فرجعنا الى اجمل الحيوانات اللي هو البسيفس، وهواي شرحنا وسولفنا مثل ما تشوفون بالمقاطع الفيديو موجود الشرح، وراح تشوفون هاي الحمامات اللي موجودة ويا هذا البسيفس، وهذا النوع الفخاتي او اليا كريم. فذني ان شاء الله ما عليهن شيء، انه ممكن انه يتوالفن ويا هاي الحيوانات. فمثل ما هواي شرحنا وهواي سولفنا على تربية البسيفس، وراح نرجع لكم ضمن مجال هاي التربية، والحمد لله والشكر وفرنا هذا المكان، واقتنينا انه 3 ذكور و4 اناث من هذا البسيفس الاسود البرونزي مثل ما تشوفون، وبدينا نهيئ لهن المكان وبدينا نرتب لهن الاجواء اللي هو يحتاجها، مثل الوقافيات اللي هو بصورة عامة انه البسيفس يحب يعني مكانات المرتفعة من ناحية النوم والجلوس والوقوف، فيحب المكانات المرتفعة. فهذه الأجواء احنا هيئناها كبداية، وبعد هذا مثل ما تشوفون هذا المعلف هنا وهذا المنهل مالت الماي، وإن شاء الله بعد عندنا نوفر لهم مكان وضع البيض، لأن إن شاء الله يعني هماته فترة وضع البيض والإنتاج، لأنه الحمد لله والشكر الحلال بصحة جيدة، وإن شاء الله مستمر بالإنتاج البيض. ممكن احنا نوفر له مكان حتى يأمنن ويوضعن البيض بيه وينامن ويستقرن إن شاء الله من خلال هاي الأيام. وهمات إن شاء الله نوافيكم مقطع فيديو السنة المعلومات إنه ما صار لهن أكثر من يومين بهذا المكان، فلذلك نشوف حالة الاستغراب عندهن إنه ما قاعد يستقرن وما قاعد يختار المكان اللي هن متعودات عليه. فلذلك هاي الحالة تصير انه اثناء تغيير المكان تصير بعض الامور مثل عدم الاستقرار او الارتباك او تصرف غريب، حتى انه يستقرن بهذا المكان ويختار المكان اللي هن يرتاحن به وهن اللي يأمنن به، ويستقرن يدل المكان الماي ومكان الاكل المعلف مثل ما تشوفون. فلذلك انه نكون هن بحالة استغراب من المكان وما مستقرات بالمكانات اللي هن كانوا متعودات عليهن، مثل النوم والسكن يعني الوقوف مالتهن. فإن شاء الله راح يتعلم من خلال هاليوم من 3 إن شاء الله يتعلمن، وهنا راح نسوي لهم مكانات مساكن انه حتى يأمنن ويوضعن البيض. وإن شاء الله عندنا فكرة انه هاي الأرضية راح نخلي لها فد أعشاب نباتية مثل يعني حتى تمنع الرطوبة إن شاء الله، حتى شني ما تصيبهن أي مشاكل من خلال الأجواء الباردة والرطوبة اللي تصعد من الأرض. فإن شاء الله إحنا مستمرين وياكم هاي الفيديوهات وما راح ننقطع إن شاء الله، وراح نطور الأمور ونرجع أنشط من قبل إن شاء الله، ونتمنى لكم الموفقية وتحياتي لكم إن شاء الله.